اجا نعاودوا هدف الديربي البارح، الغلطة الكبيرة اللي قام بها دفاع الترجي وذكاء مهاجمي الافريقي كان وراه هدف الانتصار 1-0 للنادي الافريقي على الترجي. بداية l'action كانت بذكاء من شهاب العبيدي اللي فضل l'espace اللي مش يعمل فيه l'appel de balle، ولهنا ظهرت ال fraîcheur physique بتاع شهاب العبيدي اللي مازال كي دخل، ومحمد علي بن رمضان اللي عنده 80 دقيقة لعب في ساقيه في الدربي. واسكندر العبيدي بذكاء كبير حط الكورة passe en course لشهاب العبيدي اللي ما تستحقش contrôle. في اللحظة هذه ال compartiment défensif نتاع l'Espérance الكل طاح على ال ligne نتاع 6 متر وجرى في اتجاه الكورة. كوليبالي كان التمركز نتاعو خاطئ وحقه بقى كيما نقولوا على الكورة الطايحة والا deuxième balle والا les centrages en retrait، les passes en retrait، وغادي كان الخطأ الكبير. ولهنا ذكاء شهاب العبيدي اللي الكورة نتاع centrage كانت sortante، وذكاء حمدي العبيدي اللي ما عملش l'appel de balle en course، بقى يستنى في الكورة en retrait. بالرمضان اللي خلط مخر على شهاب العبيدي. النهاية بعد الخطا القاتل دفاع الترجي ما تكون كان بهدف.